بعمل وانا بصور السلك. وبكده يكون خلصنا لحام صاج ابيض 2 مللي. لما بتيجي تلحم الصاج ال 2 مللي ده بتفرق بين الاثنين وبعض ازاي؟ بتبدا ازاي وبتنهي ازاي؟ ببدأ من أول سير اللحام، أول عشان أبقى ليا بداية ونهاية، باخد دوران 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 ودوران دوران، وأجي في آخر اللحام أدي بنطة بحيث لو هي اتكسرت تبقى واخدة سير اللحام كامل. لف شويه كده. طب ليه ما بتخرمش منه؟ لا ده ديت خفة إيد بقى. يعني الصنعة بقى، الصنعة في اللحام دي، مش أي حد يلحم من اللحام دي. هننزل فيديوهات بعد كده عن اسرار اللحام وعن فن اللحام وازاي تلحم لحامات زي دي وازاي تقدر تتعلم في وقت قصير انك تعرف تلحم اي صاج مهما كانت تخانته او رقيته في اي ظروف. شكرا.